La présence وتواجد البنك الوطني الفلاحي ولا فونداسيون لا بنك ناسيونال اغريكول تنسحر في العمل الجمعياتي والرول سوسيتال اللي تقوم به البنك المؤسسة. البنك ولو تواجدها في القطاع المالي اما التواجد هذا يكون ما عندوش معنى انه با سينيفيكاسيون سي لا بنك n'a pas un rôle sociétal. وملتقى هذا التريت دي ترونسبور دي زيكوليي. تعرفوا اللي في تونس ليكول بيبليك هي اهم الركائز اللي موجوده في النظام التعليمي بتاعنا. وليكول بيبليك اكري دي جينيراسيون اي دي جينيراسيون اللي اليوم نحاولوا قدر الامكان باش نرجعوا لها شويه ونرجعوا لونسينمون بيبليك اون دونون دي كونديسيون داكسي النفاذ ليكول بيبليك ميور اللي كانوا قبل، وخاصة تحسين لو ترونسبور بور لي زيكوليي اللي نراوهم كل ما نمشيو في الريف تراهم يمشيو على ساقيهم. دونك التواجد نتاعنا هو مع شريكنا المدنية اون ريكوندوي لا كونفونسيون كون ا سيني افيك بور 1000 ايكوليي، وان شاء الله زاد كيف نمولوا ولا نساعدوا في تمويل نقل الفتيات اللي في المبيت 25 جويلة بالتالى واللي نقلوهم مكان اخر بعيد شويه على مكان الدراسه نتاعهم، واحنا ان شاء الله نشاركوا في ناخذوا تو لي فخي دو ترونسبور نتاعهم من هنا لاخر السنه المدرسيه. دونك سي لو رول سوسيتال دو لا بانك، نو كونتينيون دو لو فير اي نو سون فيير دو لو فير. اليوم رينوفيلمون بارتناريا بأنا مدنية pour le transport de 1000 écoliers dans le gouvernorat de Jandouba. زدنا معاهم donc le transport de 190 donc écoliers في l'école collège plutôt 25 juillet اللي تحرق في تالا. donc on va assurer aussi le transport des élèves حتى يحضر المبيت نتاعهم. هذا سي البارتنير بأنا مدنية، سي l'une des actions sociales de la BNA, l'une des actions donc de la fondation BNA. يظهر لي défendre le droit à l'éducation اليوم في تونس، يظهر لي s'associer à des causes nobles كيما هكا. اللي عندنا cette vision، اللي عندنا cette stratégie ما تنجم تكون كان في entreprise comme la BNA اللي ممنين اللي le rôle social ما يلزم يكون موجود donc مع الرول فينانسي نتاعنا. Donc c'est une conviction, c'est une démarche اللي قاعدين ماشيين فيها عناسين مازلنا باش نكملوا. on est en train de diversifier, de multiplier les actions نتاعنا. قاعدين نعاونوا باللي نقبلوا سي la contribution de la BNA, c'est le rôle de la BNA, c'est le poids de la BNA, c'est aussi l'esprit d'appartenance de son personnel. Donc هذا هو ان شاء الله تشوفونا في d'autres partenariats et d'autres actions pour l'éducation.